Le répondeur des enfants. Répondeur des enfants. حسب رايك شو معناها فيزا؟ هو اللي داوي بيهم الوذنين. هكا رايك. وهما واحد تبدا يدوش، تبدا توضعه في الليل، وذنيه يوضعه، وامه تبدا تعبة. لعبة. كيفاش اللعبة دي؟ احكيها لي، اوصفها لي. لعبة كبيرة. شو لونها؟ لو جباها. ها؟ ولعبة تاع هذيك حط فيها. ها، شو نحط فيها؟ حط فيها sachet. دواء. قال لك اللي هي دواء. انا نعرفها وحدي. إذا يعني واحد يدوش وكي باش يرقد، أمه تقول تبدا تنفض في وذنيه، وهو يبدا ما يحبش، ويمشي يكمل يرقد، في الصباح تبدا وذنيه تولع فيه. الفيزا باش مثلا بلاد أخرى باش تشوفوا يقبلوك باش تمشي ولا ذاك شنو نعرف. كيما ال permis. الفيزا عاملينها باش العباد ما يحرقوش يمشيو لإيطاليا ولا فرنسا، خاطر كي تحرقوا لبلاد أخرى لازمكم تكونوا مستقبلكم بعد تنجموا تحرقوا ولا تقعدوا في بلادكم. ثانيا لازمك ما بلادك هي فقيرة وكل لازمك تزيد تعاونها أنت، ما تمشيش للبلدان الأخرين باش ما تحرقش.